السلام عليكم خوتي، كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير ويلقاكم هذا الفيديو باحسن الاحوال وبصحه جيدة. اليوم نهار جديد، فيديو جديد، كنتمنى ان شاء الله هنا الاعجاب ديالكم. الفيديو ديال هذا النهار هذا ان شاء الله فيه مفاجاة لكم، كنتمنى تنال الاعجاب ديالكم. هذه المفاجاة هذه عبارة عن واحد المسابقة غادي نعملها لثالث مرة في القناة ديالي. بالنسبة لهذه المسابقة دائما كنقولها في جميع المسابقات، تحفيزنا القناة، تحفيز الحانوت ديالنا والناس اللي كيتقداو من عندنا تبارك الله كاينه واحد الاقبال، هذا من فضل الله سبحانه وتعالى. بالنسبة لهذه المسابقة هذه الشروط ديالها ان شاء الله سهلين، والكادوات شي حاجة اللي هي مزيونه الصراحة. الشروط، اول حاجة غادي نبداو بالشروط، ثاني حاجة غادي نقول لكم شنو هما الكادوات اللي غادي تربحوا ان شاء الله بالنسبة للناس اللي غادي يربحوا معنا، والشرط الثالث هو شحال من واحد اللي غيربح ان شاء الله في هذه المسابقة. كنتمنى التوفيق للجميع يا ربي. انا ما كرهتش كلشي يربح الصراحة، هذه هي الحقيقة، ولكن غادي نمشيو على حسب الشروط. هذا الشيء هذا هو القانون ديال المسابقة. قبل ما نبدا معكم ان شاء الله هذه المسابقة هذه، بغيت نقول لكم خوتي بان المسابقة اللي كنت عملت وكنت صراحة طولت فيها شي شوية على حسب الظروف اللي كانت عندي، الرحيل وانتم عارفين، ربحوا فيها جوج ديال الناس، وحده من مكناس ووحده من الجزائر. بالنسبة للاخت اللي من هنايا راه توصلت بالجائزة ديالها الحمد لله، يعني تواصلت معها في الواتساب واختارت اللون ديال ال cadeau اللي اختارت اللي فازت به، اختارت اللون ديالها وصفت لها الامانة والحمد لله راه توصلت بها وردت عليا، راه حطت لي واحد ال commentaire بان الامانة ديالها توصلت بها الحمد لله. تهنيت صراحة من الناحية ديالها. كاينه الاخت اللي ربحت من الجزائر، انا راه مازال معها ومازال متواصلة معها في الواتساب. مشيت لهنايا نبوسطا ولقيت ان ما يمكن لياش نصيفط لها من هنا، قالوا لي خصك تمشي تصيفطها من طنجه، ومشيت وتواصلت معهم ولكن مازال ما كاين والو، يعني باقي ما كاين، باقي ما غاديش يخرجوا يعني transport اللي غادي يمشيو داكشي، ولكن راني مازال معها ان شاء الله. الهم ديالها راه عليا انا، ما غادي نتهنى حتى توصل ان شاء الله حتى هي بالامانة ديالها. خوتي باش ما نطولش عليكم بزاف في هذا الفيديو هذا، غادي نبدا معكم في الشروط ديال المسابقة ان شاء الله يا ربي. هاد الشروط هذه، اول حاجة كما دائما واحد اشتراك في القناة ديالي، وثاني حاجة ال like وواحد التعليق من عندكم. كنتمنى التوفيق للجميع يا ربي. بالنسبة للطريقة اللي غادي نسحب بها المسابقة، عن طريق واحد application هي اللي غادي نعمل بها سحب المسابقة. كنتمنى ان شاء الله تكون الشروط ديال المسابقة مفهومه. كما قلت لكم، اول حاجة واحد الاشتراك يعني في القناة ديالي، ثاني حاجة like، واحد التعليق من عندكم. كنتمنى التوفيق للجميع. علاش التعليق اللي كنحط عليه؟ لان application راه كتمشي على حسب التعاليق. وبالنسبة للفائزين اللي غادي يفوزوا معنا ان شاء الله في هذه المسابقة الثالثة غادي يكونوا 4، وكل ما كان ان شاء الله مسابقة عطات اكثر، كل ما زدت ان شاء الله اكثر في العدد ديال الفائزين، وكل ما زدت في الكادوات اكثر. الله يسهل عليكم كاملين يا ربي. يلا خوتي هادو هما الشروط. دابا غادي نبدا معكم ان شاء الله في الهدايا اللي غادي تكون، يعني الكادوات ان شاء الله اللي غادي تربحوهم. الله يسهل عليكم كاملين يا ربي. خوتي كما كتشوفوا معايا هادو هما الجوائز ان شاء الله اللي غادي يكونوا من الحظ ديال الناس اللي غادي يفوزوا معنا في المسابقة. كاينين هنايا الفوطات، كاينين فيهم اللوينات، كتختاروا اللون اللي بغيتو نتوما. وبالنسبة للفائزين غادي نعاودها ان شاء الله، غادي يكونوا 4. كاينه الفوطه هذه اللي كتمشي هنا 3 pièces، فيها فوطه كبيرة، وكاينه الفوطه اللي هي moyenne، وكاينه الفوطه اللي هي صغيرة ديال الوجه. كاين هذا الموديل هذا اللي كيجي في الحاشية ديالو هاد الزواقه على شكل اسبرو. الفوطه مزيونه، شي حاجة اللي هي مزيونه. هاد الفوطه الكبيرة راني طويتها على جوج، هنا كتبان لكم هكا طويلة وصافي، راه مطويه على جوج. هادو هما اللوينات اللي كاينين. وبالنسبة للعبار ديالهم كما كتشوفوا معايا هنايا، هذا هو العبار ديالو، فيهم 3 pièces، يعني خويغو فيه 3 pièces. فيهم هاد اللون اللي طلقت معكم، وفيه الروسه، فيه الابيض. هادو ثلاثة اللوينات، وكاينين لوينات اخرين. عندي هنايا ال gris، blanc cassé، l'orange، كاينه الزرق، كاينه saumon، يعني فيها الوينات. كتختاروا اللون اللي بغيتو نتوما. وماشي فوطات يعني فوطات عاديين، بالعكس شي حاجة اللي هي زوينة. هذه هي الفوطه اللي قلت لكم راني طويتها على جوج. الله يسهل عليكم كاملين يا ربي. كما قلت لكم ان غادي نمشيو ان شاء الله على حسب الشروط ديال المسابقة. انا ما كرهتش كلشي رباح، لان الصراحة كاملين بكم تستاهلوا. كنشكركم بزاف بعدا على التعاليق ديالكم الزوينين اللي كتخليو ليا، كنقول لكم شكرا لكم. خوتي المسابقة ديالنا هي هذه، انتم عارفين الشروط اللي كاينه. واحد تعليق، واحد like، وواحد الاشتراك في القناة. التعليق ضروري منه، علاش؟ لان application غادي يخدم ان شاء الله، غادي تخدم ان شاء الله على التعاليق. بالتوفيق ان شاء الله للجميع. غادي نخليكم خوتي الى فيديو قادم ان شاء الله. خليكم معايا حتى الاخر ديال la vidéo، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.